Coucou، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، فرحانين ومهنيين. ان شاء الله رجعت لكم فيديو جديده، بصح قبل ما نبداو في الفيديو تاع اليوم نشكركم من كل قلب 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 قلبي، vraiment نشكركم على كامل les commentaires تاعكم ونشكركم على 15,000 بوبونه وبوبيه لهنا معايا في القناه. نقول لكم وحده بوحده، vraiment نموت عليكم. صدقوني les commentaires تاعكم كي نكون نكتب لكم ولا نكون نريبوندي ولا نكون نقرا، شوفوا نكون نضحك كيما هذا الايموجي. Vraiment واحد الحب من جهتكم ما تامنوش عقلكم. نموت عليكم وربي يفرحكم وربي يخليكم ان شاء الله ليا. L'essentiel، قبل ما تبداو في هذا الفيديو ما تنساوش خلوا لي j'aime، اشتراك و commentaire. ودوكا باش نقول لكم اذا راكم مهتمين، let's get started. نبداو في تحلية سهلة مهله، جد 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 اقتصاديه. نسحقوا فيها ريتله تاع الحليب، كاس تاع الفارينه، نص كاس تاع السكر، نسحقوا فيها مغرف تاع la vanille، مغرف ونص تاع المايزينا، ومغرف تاع الزبدة بعد ما تثقل. حطيت المكونات كامل à part la vanille و à part الزبده، حتى كي يثقل لنا هذاك الخليط تاعنا. وتاكدوا وتبقاو عند الفرن، كي تكون حاجة فيها الفارينه والمايزينا ما تبوجوش. L'essentiel، حتى كي يسخن الخليط ويثقل باش نزيدوا هذيك المغرف تاع الزبدة و la vanille. لهنا حطيته في plat وندخلو directement لل frigidaire حتى كي يبرد ويحكم روحه. نروح نحطوه في bol كيما هكا ونزيدوا له كاس تاع la chantilly، sinon كاس غير ربع، voilà، ونطلعوهم بال batteur. هذه التحليه، شوفوا هذه التحليه، شوفوا اقتصاديه، فيها غير الحليب وفيها الفارينه، بصح بنتها بنه، surtout كديروها بهذه التفاصيل اللي راح نشاركهم معاكم. لهنا وجدت les verrines راح نديرهم فيهم، اللي راح ندير التحلية تاعي فيهم. ولا هنا نقترح عليكم اذا بغيتوا قبل ما ديروا الخليط تاعكم في les verrines ديروا شوية تاع الكراميل، راح يعطيه شكل بزاف شباب. C'est vrai que هذه التحليات قلت لكم شاركتهم معاكم من قبل، بصح من راه رمضان تستحقوا التحليات باش ما تبقايش تشوف الدوري من فيديو لفيديو، هكا ملخص كامل المفيد. بعد ما بوشيتهم كامل في les verrines تاعي، نروح نجيب كاوكاو محمص، محمص bien، مقسوم على زوج، نحطو كامل في les verrines تاعي. من بعد نزيد له طوفيا كراميل من الفوقه، وواحد البنه ما نحكي لكمش عليها بين هذا الثلاثي، مش même pas ثنائي، بين الكراميل والكاوكاو وهذيك التحليه، يعني هذاك الخليط بنه خياليه. صدقوني ديروها ورجعوا لي بالخبر. شوفوا كيفاش دايرة الشكل النهائي تاعنا. دركا كملنا من التحلية الاولى، نروحوا للتحليه ال deuxième. نبقاو في التحلية الاقتصاديه، زوج تحليات جد اقتصادية وزوج شويه. L'essentiel، لهنا في كسرونه حبايبي وبوبياتي نسحقوا نص لتر تاع الحليب، زوج مغارف تاع السكر، زوج مغارف تاع مايزينا، مغرف كبيرة تاع الكاكاو، وعندي ثاني 70 غرام تاع شوكولا. بصح مانيش حندير الشوكولا دركا حتى كي يثقل لي هذاك الخليط، يعني تحطوه فوق النار يثقل باش تزيدوا هذيك 70 غرام تاع الشوكولا. حطيتها كطبقه الاولى ونروح ندير الطبقة الثانية. الطبقة الثانية نفس الشيء البنات، نسحقوا نص لتر تاع الحليب، زوج مغارف تاع السكر، زوج مغارف تاع مايزينا، بصح في بلاصة الكاكاو راح نسحقوا 10 غرامات من القهوه، من بودره القهوه. Voilà، نخلي الخليط تاعي حتى هو نخلطه فوق النار، كي يثقل لي نروح نديرو كطبقه ثانيه، وباينه بين كل طبقه وطبقه تكونوا حطيتوها في الفريجيدير. كطبقه اخيرة نسحقوا نص لتر تاع الحليب، زوج مغرف ونص تاع السكر plutôt، مع زوج مغارف تاع مايزينا، مع 70 غرام تاع شوكولا بيضاء. المايزينا والسكر والحليب نخلطوهم بارد في بارد، نحطوهم فوق النار، كي يسخنوا ويثقال الخليط تاعنا عاد باش نزيدو هذيك 70 غرام تاع الشوكولا. حطيناها كطبقه اخيره. ولا هنا كتزيين حكمت الشونتيي طلعتها مع الكاكاو وفقط، ماشي حاجة واحدة اخرى. كي طلعت لي مليح مليح، خليتها في الفريجيدير باش تحكم روحها، وكي ندير les rosaces يجو شابين وحاكمين رواحهم، ومن بعد نزينهم كيما هاك. ما نحكي لكمش على البنه، بنه طبقه ما تشبه الطبقه، ومن الفوقه كيما قلت لكم درت لهم لمسه سحريه، لا لا، درت لهم بسكوي مطحون و voilà. ديروا هذه التحلية مع عينين مغمضين واكيد راح تعجبكم كي نتوما كل الافراد تاع العائلة تاعكم. ولا هنا شبهتهم بالنجمه والهلال، هم واحد الشكل ما نقول لكم شو البنه هايلة. سيوها ورجعوا لي بالخبر. Voilà voilà، شوفوا الشكل شحال شباب، vraiment يقتل. لا كملنا من التحلية الثانية ونروحوا للثالثه. الثالثة ما هيش اقتصادية نوعا ما بصح بنه. شوفوا كديروا هذا الضياف ولا كنتي عروسه جديدة عندك باش تزوخي عليهم. يعني تزوخي عليهم بحنة يديك باش بغيتي تزوخي. المفيد لهنا التحلية تاعي نسحق فيها طابله تاع شوكولا، انا خيرت بذوق التوت. بعد ما نقطعها صغير صغير صغير، نزيد لها كاس غير ربع تاع الحليب ونحطها فوق النار ولا في bain-marie باش تذوب لي. L'essentiel، وفي bol ومن جهة واحدة اخرى نحكم قرعه كاملة تاع la crème fraîche. كيما راكم تشوفوا، نطلع هذيك la crème fraîche تاعي مليح مليح، ودائما كي تخدموا تاع تحلية تكون المادة دسمة اكثر من 35%. طلعت لي هذيك la crème fraîche تاعي، نروح نجيب هذيك الكسرونه اللي حطها فوق النار تاع الشوكولا مع الحليب، نزيد لها مغرف ممسوحة تاع الجيلاتين ونخلطوها كيما راكم تشوفوا حتى كي تنتحل كامل هذيك الجيلاتين في الخليط تاعي. نعاودو نرجعوا لل bol، كون زدت له كاس غير ربع تاع la chantilly ونزيدو نطلعوها حتى لوين ترجع متماسكة وبالبزاف. لهنا بوبياتي زدت لها la pâte arôme تاع ذوق التوت، كانت عندي déjà من قبل، même لا ما كانت عندك normal، يعني normal parce que هذيك الشوكولا راح تخدم خدمتها. منين كانت عندي درتها. لهنا كحيله، اذا كنتي باغية قبل ما تبوشي هذيك التحلية تاعك ولا هذيك الكريمة تاعك في les verrines، كون زدت لهم هذيك الشوكولا اللي ذايبه كامل في القاعده، هكا راح يعطيني شكل بزاف شباب. كا نحكم هذاك الخليط تاع الشوكولا مع الحليب مع الجيلاتين، نبدا نزيد فيه petit à petit على هذاك الخليط الاول اللي كنا درنا فيه la crème fraîche مع la chantilly. Voilà، سهلة مهله، فيها زوج les étapes برك، الواحد شوية concentrer معاه وهذا مكان. بعد ما خلطهم بال bien يا البنات، يتخلطوا لنا مليح مليح، عاد باش تروحوا تبوشوا هذيك الكريمة تاعكم في les verrines كما قلت لكم، والتزيين كيما تبغوا. شوفوا البنات، كنت نقدر نديرها بلا poche à douille، بصح لا، درتها غير بلا poche parce que الخليط تاعي كان شوية crémeux، ما خليتوش في الفريجيدير، ما كانش عندي الوقت. ولا هنا التزيين، درت ال topping تاع ذوق التوت اللي عطالو كيفاش نقول لكم، اللي عطالو لون بزاف هايل، والوريقه تاع النعناع مع هاد الحلقومه الكحله والحمراء تاع بكري. صدقوني في العين يخرجوا من اروع ما يكون. شوفوا، تشوفوها قدامكم grave هايله. شوفوا هذه التحلية اللي جمعت بين البنه وبين الشكل، هكا جمعت بيناتهم بقوه. كاع واش كاين، ديروها ورجعوا لي بالخبر. اشوفوا الشكل النهائي شحال خرج يهبل. وباينه البنات، اذا ما كنتوش باغيين ديروها بذوق التوت، بغيتو ديروها بذوق ال pistache، يعني ديروا لهنا الذوق انتي تتحكمي فيه. ودركا باش نروحوا للتحليه الاخيره، تحلية هايله. قلت لكم زوج تحليات الاولى اقتصاديين، وهذو شوية مش اقتصاديين، بصح البنه ما نقولكمش. Bon، لهنا كمقادير واش نسحقوا؟ نسحقوا كاس تاع الحليب، كاس تاع la crème fraîche، كاس تاع la chantilly، الصيام وما يدير، ونسحقوا deux boîtes تاع fromage régime هذاك petit suisse، sinon نديرو الماسكاربون، ونسحقوا ثاني ربع مغارف تاع شوكولا بيضاء. لهنا الحليب كنت درت غير بالبودره وما كانش عندي، donc voilà، تشوفوه شوية clair هذاك الكاس تاع الحليب. نحطوا كامل المقادير تاعنا في ال bol، كل كاس تاع الحليب، كل كاس تاع la crème fraîche، الكاس تاع la chantilly، هذاك deux boîtes تاع fromage régime، ونخلطوهم ونطلعوهم bien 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 البنات، حتى وين يولي الخليط تاعي جد متماسك ومليح هكا حاكم روحو، عاد باش تروح تزيدوا هذوك الربع مغارف كبار تاع الشوكولا بيضه. شوفوا، ما راهي كاينه حتى حاجة اللي تحلي التحلية à part الشوكولا البيضاء، وجات قيس قيس، يعني ربع مغارف تاع شوكولا جات بنه. اذا بغيتي تزيدي اكثر زيدي اكثر، يعني باينة تزيدي كيما تبغي. لهنا بوشيتهم كامل في هذا، يا ربي دايما يتخلط لي الاسم تاعهم، هادو تاع ال cupcake، voilà. ولا هنا بعد ما كملتهم وسويت لهم السطح تاعهم كامل، ما كملناش تحليه، مازال دركا بدينا في المتعة الحقيقية واللي هي المتعة تاع التزيين. شوفوا واش حكمت. حكمت الماكسون، طحنته في l'hachoir تاعي كيما شفتوا. حكمت ثاني ال fourrage تاع الاناناس كيما راكم تشوفوا، normalement يدير 35 mille هذه اذا مانيش غالطه فيه. L'essentiel، درت ال fourrage تاع الاناناس، عندي شوكولا للطلي، وعندي توفيا كراميل و super crème. لهنا البنات نحكم كيفاش نقول لكم، نحكم هذاك الماكسون، ندير مغرف ونزربحها كامل لهنا فوق التحلية تاعي. سطح واحد اخر درت له الكراميل كما راكم تشوفوا، ونميلوها بال bien باش توصل لكامل الجوانب. واحدة اخرى super crème، وتقدروا تخدموها غير في الدار، راني شاركت معكم الوصفة تاعها الاصلية. واحدة اخرى درت فيها الشوكولا للطلي، كي الشوكولا للطلي كي super crème راهم في فيديو واحد. اذا ما ننساش ان شاء الله نخليه لكم في اول commentaire مثبت، sinon نخليكم في صندوق الوصف. واحد اخرين درت فيهم ال fourrage تاع الاناناس. Voilà، ال résultat النهائية تاعنا. خرجوا من اروع ومن ابن ما يكون. شوفوا الشكل، واحد الالوان، شوفوا شوفوا يا ذاك الزين يا ذاك العمر، خرجوا من اروع ما يكون يا حبايبي. من التحلية الاولى للتاليه vraiment جربوهم و vraiment ما راكمش راح تندموا. ودركا بوبيات قلبي، مادام وصلنا la fin تاع الفيديو، ما تنساوش تخلوا لي j'aime، اشتراك و commentaire في القناه، واللي مازال ما اشتركش واش راكي تستناي؟ ودركا نبقى لي غير نقول لكم سلام، تهلاو لي في روحكم ونحبكم ونموت عليكم، سلام.